الحمد لله الذي جعل زلزلة الساعة شيئا عظيما وأحاط علمها عند نفسه لا يجليها لوقتها، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله عنده علم الساعة. وقال أيضا: إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. صدق الله العظيم. حضرة رئيس الاحتفال المؤقر وأساتذتي البررة وزملائي في الدروس، إني أريد أن أتحدث أمامكم حول موضوع الساعة ويوم القيامة. يا كواكب نور العلوم نور فور، أنتم على علم تام بأن الله خلق العالم كله، وخلق الحيوانات والنباتات والأشجار والأحجار بهدف خاص وغرض جليل، وخلق الجن والإنس في هذا العالم، فاختار الإنس والجن لعبادته الخالصة وتعبده الجليل، حيث قال سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وهذا العالم فاني وحادث، وكل شيء هالك إلا وجهه. هذه الأشجار والبحار والأنهار والبلاد تهلك، وأمر الساعة قريب جدا. قال الله تعالى: وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب، إن الله على كل شيء قدير. واعلموا عباد الله أن الساعة اسم من أسماء يوم القيامة، ولها أسماء كثيرة، منها القارعة والصاخة والطامة والواقعة والغاشية والآزفة والحاقة واليوم الآخرة ويوم البعث ويوم الخروج ويوم الفصل ويوم الدين ويوم الوعيد ويوم الطلاق ويوم التناد ويوم التغابن. ومع أن العلم بموعد يوم القيامة من الغيب الذي لا يعلمه إلا الله جل جلاله، فقد قال الله تعالى في كلامه: إن الله عنده علم الساعة. واعلموا عباد الله، وانشقاق القمر في عهد صلى الله عليه وسلم من علامات الساعة. قال تعالى: اقتربت الساعة وانشق القمر. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: انشق القمر على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرقتين، فرقة فوق الجبل وفرقة دونه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اشهدوه. ومن علامتها ظهور مدعي النبوة الدجالين الكذابين، ولا يزال يظهر هؤلاء الكذابون حتى يظهر آخر الأعوار الدجال، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يخرج 30 كذابا دجالا كلهم يكذب على الله ورسوله. ومنها ظهور الفتن وضياع الأمانة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: هو مستقبل المشرق، ألا إن الفتنة ها هنا من حيث يطلع قرن الشيطان. وأيضا قال: إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. قال: كيف إذاعتها يا رسول الله؟ قال: إذا أسند الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. أخلاء الكرام، إنكم عرفتم أن تضييع الأمانة لا بشغل خاص، بل إسناد أمور الحكومة من الوزارة والإمارة والخلافة إلى غير أهلها، وكذا إسناد وظائف المدارس والمكاتب إلى غير أهلها من تضييع الأمانة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا دين لمن لا أمانة له. وهذا الحديث وأمثاله يلقي الضوء على أهمية الأمانة ووظائفها، فينبغي للمسلمين أن يعظموا هذه المسؤولية ويعرفوا قدرها، ويلاحظوا أن لا ينتهكوا حرمة الأمانة. أيها المستمعون الكرام، إنكم عرفتم أيها المستمعون الكرام هذا القرآن وأرشد الناس إلى أحوال يوم القيامة، وعرفنا كيفية زلزال الأرض، وعلمنا منظر صدور الناس أشتاتا، وفهمنا البينة وهو لها، وبين لنا عاقبة من يعمل مثقال ذرة خيرا يره. إن الله تعالى صرها في كتاب الأقدس: إذا زلزلت الأرض زلزالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. أخيرا أستغفر الله لي ولكم. اللهم احفظنا من فتنة المسيح الدجال، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وما علينا إلا البلاغ.